आज हमारे और बीच में जो कारी तिलावत करने जा रहे हैं, जिनका मैंने नाम शुमार किया हूँ, इब्राहिम फर्रा, ये हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खानदान से है। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। पढ़ेंगे ना? नहीं पढ़े ना अभी? बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इनके बाद और एक है इब्राहिम फर्रा तो नहीं पढ़ते। वयुनज्जिल्लाहु अल्लज़ीना इत्तक़ौ बिमफ़ाज़तिन ला यमस्सुहुमुस्सू'ु वला हुम यहज़नून। ما شاء الله اللهم اجعلنا الله خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل. له مقاليد السماوات والأرض والذين كفروا بآيات الله أولئك هم الخاسرون. الله أحسنت ما شاء الله. وينجي الله الذين اتقوا بمفازتهم وينجي الله الذين اتقوا بمفازتهم لا يمسهم السوء الله أكبر. الله خالق كل شيء سبحانه. الله خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل. جل جلال الله. له مقاليد السماوات والأرض والذين كفروا بآيات الله أولئك هم الخاسرون. سبحان الله. قل أفغير الله تأمروني أعبد أيها الجاهلون. ما شاء الله الله يفتح عليك. ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين. ما شاء الله بارك الله فيك. الله أكبر. بل الله فاعبد بل الله فاعبد. الله ما شاء الله. بل الله فاعبد وكن من الشاكرين.
وما قدر الله حق قدره. الله أكبر. وما قدر الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة. الله ما شاء الله. الله أكبر. سبحان الله. والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه. الله ما شاء الله. إن شاء الله. أكبر. وما قدر الله حق قدره. وما قدر الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة. الله الله أكبر. ما شاء الله. والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه. الله ما شاء الله. سبحانه وتعالى عما يشركون. الله أكبر. وما قدر الله حق قدره. سبحان الله سبحانه وتعالى. وما قدر الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة. الله ناري التكبير ناري التكبير. الله أكبر. والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه. الله أكبر. أحسنت أحسنت. سبحانه وتعالى عما يشركون. الله أكبر. ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله. سبحان الله ما شاء الله. ثم نفخ فيه أخرى ثم نفخ
ونفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون. الله. ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله. الله شاء ما شاء الله. ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون. الله. ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله. الله أكبر. كبيرة ما شاء الله. أحسنت أحسنت. ثم نفخ فيه أخرى ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون. الله. بارك الله فيك. ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله أكبر. ما شاء الله. الحمد لله. الله عليك. جميل ما شاء الله. ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون. الله. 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 نعم. وأشرقت الأرض بنور ربها. الله. الله. وأشرقت الأرض بنور ربها. الله. وأشرقت الأرض بنور ربها ووضع الكتاب الله. ووضع الكتاب وجيء بالنبيين والشهداء وقضي بينهم. الله. سبحان الله. وقضي بينهم بالحق وهم لا يظلمون. سلم يا رب سلم.
ووضع الكتاب وجيء بالنبيين والشهداء وقضي بينهم بالحق وهم لا يظلمون. الله ما شاء الله ما شاء الله. وأشرقت الأرض بنور ربها. سبحان الله ما شاء الله. وأشرقت الأرض بنور ربها ووضع الكتاب وجيء بالنبيين. الله ما شاء الله. الله وجيء بالنبيين والشهداء وقضي بينهم. نعم. وقضي بينهم بالحق وهم لا يظلمون. الله أكبر. ووفيت كل نفس ما عملت وهو أعلم بما يفعلون. الله فيك. ووفيت كل نفس ما عملت وهو أعلم بما يفعلون. الله وهو أعلم بما يفعلون. صدق الله العظيم. أحسنت. بارك الله فيك. بارك الله فيك. ما شاء الله.